بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. أيها الإخوة الكرام، مع اسم جديد من أسماء الله الحسنى، والاسم اليوم الخالق. هذا الاسم ورد في مواضع كثيرة من القرآن الكريم. ورد في قوله تعالى: هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. وورد أيضاً في قوله تعالى: هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ أيها الإخوة، اسم الخالق يعني أن الله أوجد كل شيء من لا شيء، وعلى غير مثال سابق. بينما إذا وصف الإنسان مجازاً بأنه خالق، بمعنى أنه صنع شيئاً واحداً من كل شيء وعلى مثال سابق. فرق كبير بين أن تصف الذي خلق السماوات والأرض بأنه خالق، وبين إنسان صنع شيئاً. أيها الإخوة، هذا الاسم ورد أيضاً في مسند الإمام أحمد من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله هو الخالق القابض الباسط الرزاق المسعر. وفي حديث آخر صحيح: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. كنت ذكرت لكم من قبل أن الإمام الحسن البصري كان عند والي البصرة، فجاء توجيه من الخليفة لو نفذه لأغضب الله عز وجل، ولو لم ينفذه لأغضب الخليفة. وقع في حرج شديد، فقال مستنصحاً الإمام الحسن البصري: ماذا أفعل؟ قال له: إن الله يمنعك من يزيد، ولكن يزيد لا يمنعك من الله. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، لأن الخالق يمنعك من المخلوق، بينما المخلوق لا يمنعك من الخالق. والإنسان كما تعلمون في قبضة الله عز وجل. سمعك بيده، بصرك بيده، ضربات قلبك بيده، ذاكرتك بيده، حركتك بيده، من حولك بيده، من فوقك بيده، من دونك بيده. إن الله يمنعك من يزيد، ولكن يزيد لا يمنعك من الله. ولا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ومن أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن أسخط الله برضا الناس سخط الله عنه وأسخط عنه الناس. إخوتنا الكرام، حقيقة دقيقة: لو كنت في مكان وبحسب معطيات البيئة والظرف والعصر، أو بحسب قوانين حركة الحياة، في أشياء فعلتها قوي مركزك، وفي أشياء فعلتها ضعف مركزك. الآن لو كنت في هذا المكان وفي هذا المنصب، وجاءك توجيه ممن هو فوقك
بما يسخط الله. ما الذي يحصل؟ فإذا وضعت مصلحتك تحت قدمك وأرضيت الله عز وجل وابتغيت رضوانه وجنته، ما الذي يحصل؟ يحصل أن الله يخضعك لقانون العناية الإلهية، فيزداد منصبك قوة عند من هو فوقك. هذه عناية خاصة. هذا معنى قول النبي الكريم: من أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس. بالمعنى الدقيق: لا إله إلا الله، لا خافضة ولا رافعة ولا معزة ولا مذلة ولا معطية ولا مانع إلا الله. هذا هو التوحيد. اعمل لوجه واحد يكفك الوجوه كلها. من جعل الهموم هماً واحداً كفاه الله الهموم كلها. لذلك المؤمن عنده جهة واحدة يخاف منها، هي الله. يخاف من الله ويرجو ما عند الله ويبتغي رضوان الله ويقبل على الله، ولا تأخذه في الله لومة لائم. هذه هي الحرية. أيها الإخوة، معاني هذا الاسم: هو في الصياغة اسم فاعل من خلق يخلق خلقاً، فهو خالق، اسم فاعل. قال تعالى: الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. والخلق بمعنى المخلوق، هذا معنى جديد. الخلق بمعنى المخلوق. قال تعالى: هذا خلق الله، يعني هذه مخلوقات الله. الخلق بمعنى المخلوق. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. يعني الله عز وجل أعطاك كلية بحجم البيضة تعمل بصمت، بينما صنعة الإنسان كلية صناعية بحجم هذه الطاولة، وتحتاج أن تستلقي على السرير ساعات قد تصل إلى 6 ساعات في الأسبوع 3 مرات، ومع ذلك الدم لا يصفى تصفية تامة. تبقى بعض المواد الضارة تسبب ضيق في التعامل وألم، ولكن الله سبحانه وتعالى جعل لك هذه الكلية التي تعمل بانتظام وبلا صوت وبلا اقتطاع من وقتك. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. أعلى آلة تصوير رقمية احترافية، أعلى آلة تصوير رقمية احترافية بالمليمتر مربع منها 10,000 مستقبل ضوئي، بينما في شبكية العين بالمليمتر مربع منها في 100 مليون مستقبل ضوئي. لذلك العين البشرية تفرق بين 8 ملايين لون. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. أيها الإخوة، الخلق من معاني الخلق التقدير الصحيح. من معاني الخلق إبداع الشيء من غير أصل ومثال سابق. من معاني الخلق إيجاد شيء من لا شيء. من معاني الخلق الكذب: إنما تعبدون من دون الله أوثاناً وتخلقون إفكاً، أي تكذبون على الله. إن هذا إلا خلق الأولين، يعني إن هذا إلا افتراءات الأولين. أيها الإخوة،
الخلق بمعنى تقدير الأمور وتنفيذها، التقدير أولاً والتنفيذ ثانياً. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقاً آخر. تخطيط وتنفيذ. نعم. الآن من مراحل الخلق أن الخالق يقدر أولاً بعلم مسبق، ثم يقدر بمعنى يوجد ويصنع ويكون. على كل، أي مخلوق مهما عظم شأنه أو دق حجمه لا بد من أن يمر ب4 مراتب. المرتبة الأولى علم الله السابق، هناك علم أزلي، وعلم الله السابق تقدير كل شيء قبل تصنيعه، وتنظيم الأمور قبل إيجادها بعلم الله السابق. وفي مرحلة ثانية، مرحلة الكتابة، كتب كل ما يخص كل مخلوق في لوح محفوظ، وفي هذا اللوح تفاصيل كل شيء، إيجاداً ونشأة وإعداداً. والمرحلة الثالثة مرحلة القدر، وهي مرتبة تقابل مرتبة المشيئة، فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. والمرحلة الرابعة مرحلة خلق الأشياء على خصائصها وصورها التي هي عليه. أيها الإخوة، الحقيقة الأولى الدقيقة أن الخالق هو الجهة الوحيدة التي ينبغي أن تتبع تعليماتها، لأنها الجهة الخبيرة. الإنسان أعقد آلة في الكون، هذا التعقيد تعقيد إعجاز لا تعقيد عجز. أعقد آلة في الكون، ولهذه الآلة صانع حكيم، ولهذا الصانع الحكيم تعليمات التشغيل والصيانة. فمن باب الحفاظ على سلامة الإنسان، ومن باب الحفاظ على سعادته، ومن باب أدائه المهمة التي خلق من أجلها، لا بد من أن يتبع هذا الإنسان تعليمات الصانع، لأن كل إنسان مفطور على حب وجوده، وعلى حب سلامة وجوده، وعلى حب كمال وجوده، وعلى حب استمرار وجوده. وسلامة الوجود وكمال الوجود واستمرار الوجود منوطان بتطبيق تعليمات الصانع. فمن باب محبتك لذاتك طبق تعليمات الصانع، لأن الصانع هو الجهة الخبيرة التي ينبغي أن تتبع تعليماتها. قال تعالى: ولا ينبئك مثل خبير. بل إن العلاقة بين طاعة الله وبين ثمار هذه الطاعة علاقة علمية، بمعنى هي علاقة سبب بنتيجة. والعلاقة بين معصية الله ونتائج هذه المعصية علاقة علمية، بمعنى هي علاقة سبب بنتيجة. لذلك رماة أحد الذين عصوا رسول الله صلى عليهم، قال: لأنهم عصوا أمراً تنظيمياً ولم يعصوا أمراً تشريعياً. في فرق بين أن تعصي أمراً تنظيمياً وبين أن تعصي أمراً تشريعياً. الله عز وجل قال: يا أيها الناس اعبدوا ربكم
الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يعني الجهة الوحيدة التي ينبغي أن تتبع تعليماتها هي الجهة الصانعة. ولا ينبئك مثل خبير. يعني أنت أيها الإنسان حينما تطيع الله معنى ذلك أنك تحب نفسك، لأن الله هو الخبير. قال لك اضبط لسانك يعلو مقامك، قال لك كن أميناً يثق الناس بك، قال لك غض بصرك تسعد بزوجتك، حرر دخلك يبارك الله لك بمالك. العلاقة بين الأمر ونتائجه وبين النهي ونتائجه علاقة علمية، علاقة سبب بنتيجة، بمعنى أنه لو جاء ملحد وطبق منهج الله يقطف ثماره. لذلك إيجابيات العالم الغربي أكثرها إسلامي، لا لأنهم يعبدون الله إطلاقاً، لكنهم أذكياء اكتشفوا أن هذه الأعمال تجعل هذا الإنسان يرتبط بهذه الجهة. لذلك أنا أقول دائماً أعط الإنسان رغيف خبزه وكرامته وخذ منه كل شيء. أعط الإنسان رغيف خبزه وكرامته، يعني أعطه حاجته ومكانته وخذ منه كل شيء. فهذه الحقائق جاءت في القرآن الكريم، لكن الذكي يكشفها من دون هذا الكتاب. فلذلك أحياناً الإنسان الذي شرد عن الله دون أن يشعر يطبق تعليمات الخالق، لا من باب عبادته ولا من باب التقرب منه، ولكن ذكاءه هداه إلى أن هذا العمل لمصلحته. فإذا ذهب الإنسان إلى بلاد الغرب ورأى دقة وصنعة متقنة والإنسان محترم مثلاً، هذه كشفت بالفكر البشري. لذلك إيجابيات العالم الغربي إسلامية من دون أن يكون هؤلاء مسلمين. ومنهج الله عز وجل منهج موضوعي. لو طبقوا إنسان ليس مؤمناً بخالق هذا الكون يقطف ثمار هذا المنهج، لكن وما له في الآخرة من خلاق. المؤمن يطيع الله عز وجل فيربح الدنيا والآخرة معاً. غير المؤمن يطبق هذه التعليمات لأنها موضوعية فيربح الدنيا. إذا ربح الغربيون الدنيا لأنهم طبقوا تعليمات صحيحة، وإذا خسرنا الدنيا ونحن معنا وحي السماء لأننا خالفنا هذه التعليمات. أيها الإخوة، الآية الدقيقة جداً: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الآية الثانية: ولا ينبئك مثل خبير. الآية الثالثة: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الآية الرابعة: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. كلام خالق الكون، لا يضل عقله ولا تشقى نفسه. فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لو جمعنا الآيتين لكان الذي يتبع هدى الله عز وجل لا يضل عقله ولا تشقى نفسه ولا يندم على ما فات ولا يخشى مما هو آت. ماذا بقي من سعادة الدنيا؟ فالملخص أنك إذا أحببت نفسك فقط ينبغي أن تطبق تعليمات الصانع، لأنه ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. فاز بالدنيا والآخرة. ولمن خاف مقام ربه جنتان وعطاء الله لا يحد بحدود. الحديث الصحيح: استقيموا ولن تحصوا. المفعول به محذوف، وإذا حذف المفعول أطلق الفعل. استقيموا ولن تحصوا الخيرات،
يا ترى راحة نفسية، على سلامة جسدية، على وفاق أسري، على ابن بار، على سمعة طيبة، على سرور. استقيموا ولن تحصوا. ومن الآيات التي شرحت معنى هذا الاسم قوله تعالى: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. فمن خلال هذه الآية يتضح أن علة خلق السماوات والأرض أن نعرف الله، لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الإنسان هو المخلوق الأول رتبة. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. فلما قبل حمل الأمانة كان المخلوق الأول، ولما قبل حمل الأمانة سخر الله له ما في السماوات وما في الأرض جميعاً منه، والمسخر له أكرم من المسخر. فالإنسان هو المخلوق الأول رتبة لأنه حمل الأمانة، ولم يكن حينما قبلها ظلوماً جهولا، بل كان طموحا. فلما قبل حملها ولم يقم بها كان ظلوماً جهولا. فالآية تفهم على معنيين: إما أنها استفهام إنكاري، حينما قبل حمل الأمانة لم يكن ظلوماً جهولا، أما حينما حملها وقصر في حملها ونسي وعد الله عز وجل ونسي عهد الله عز وجل كان ظلوماً جهولا. من هنا مكانة الإنسان بين أن يكون أعلى من الملائكة وبين أن يكون أدنى من الحيوان. ركب الملك من عقل بلا شهوة، وركب الحيوان من شهوة بلا عقل، وركب الإنسان من كليهما. فإن سمى عقله على شهوته أصبح فوق الملائكة، وإن سمت شهوته على عقله أصبح دون الحيوان. لذلك الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا. ماذا ينبغي أن نعلم؟ لأن كل الخير في طاعة الله، لأن كل السعادة في طاعة الله، لأن كل السلامة في طاعة الله، لأن كل العطاء في طاعة الله، لأن جنة الدنيا في طاعة الله، ولأن جنة الآخرة في طاعة الله. ومتى تطيعه؟ تطيعه حينما تعلم علم اليقين أن علمه يطولك وأن قدرته تطولك. لذلك اختار الله من بين أسمائه الحسنى 99 اسمين فقط في هذه الآية: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. حينما توقن أن علمه يطولك وأن قدرته تطولك لا يمكن أن تعصيه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم
خير البرية، يعني خير ما برأ الله. إن الذين كفروا في نهاية الآية أولئك هم شر البرية، فبين أن يكون الإنسان خير البرية وبين أن يكون شر البرية. إذن علة خلق السماوات والأرض ونحن في اسم الخالق أن نعرفه، ثم نوقن بأن علمه يطولنا وقدرته تطولنا، فنطيعه فنسلم ونسعد بقربه في الدنيا والآخرة. هذه آية توضح معنى خلق السماوات والأرض. أيها الإخوة، آية أخرى الله عز وجل يقول: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. يعني كل إنسان حينما ينطلق من بيته في هدف أمامه، هذا ليكسب المال الحلال وذاك ليكسب المال الحرام، هذا ليتزوج يسعى لشراء بيت فيحصن نفسه بهذه الزوجة، وهذا ليزني، وهذا ليفعل خيراً وهذا ليفعل سوءاً. إن سعيكم لشتى، ولكن هذا السعي يمكن أن يندرج في حقلين لا ثالث لهما. الحقل الأول: آمن أنه مخلوق للجنة، وأن الدنيا دار عمل وليست دار أمل، وأن الدنيا دار تكليف وليست دار تشريف، وأن الدنيا ممر وليست مقراً. آمن الفريق الأول أنه مخلوق للجنة، لذلك اتقى أن يعصي الله، حرص على استقامته، ولأنه مخلوق في الدنيا للجنة ومن أجل أن يدفع ثمن الجنة في الدنيا عمل الأعمال الصالحة، بنى حياته على العطاء. بالتعبير المعاصر يعني استراتيجية المؤمن أنه يعطي ومما رزقناهم ينفقون. إذن آمن أنه مخلوق للجنة واتقى أن يعصي الله وبنى حياته على العطاء، يعني عرف الله فانضبط بمنهجه وأحسن إلى خلقه فسلم وسعد في الدنيا والآخرة. الفريق الآخر أيقن أنه مخلوق للدنيا ولا شيء بعد الدنيا، فلما توهم هذا استغنى عن طاعة الله، ما في داعي، لم يعبأ بالشرع ولا بالحرام ولا بالحلال ولا بالمكروه ولا بالواجب ولا بما ينبغي ولا ما لا ينبغي، استغنى عن طاعة الله. ولأنه مخلوق بحسب وهمه للدنيا بنى حياته على الأخذ. فرق واضح، فرق صارخ، فرق بين بين المؤمن وغير المؤمن. إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، صدق أنه مخلوق للجنة فاتقى أن يعصي الله وبنى حياته على العطاء. دقق: فسنيسره لليسرى، ييسر لما خلق له، هو خلق للسعادة، خلق للسلامة، خلق للرقي، خلق لجنة عرضها السماوات والأرض. فالذي آمن بالله موجوداً وواحداً وكاملاً واتقى أن يعصيه
وتقرب إليه بالعمل الصالح، فعل الله يسوقه إلى الجنة، والله يدعو إلى دار السلام. الفريق الآخر: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى. كذب أنه مخلوق للجنة، وصدق أو توهم أنه مخلوق للدنيا، لذلك استغنى عن طاعة الله، لا يعبأ لا بحلال ولا بحرام ولا بواجب ولا بفرض ولا بسنة ولا بيجوز ولا بلا يجوز ولا بما هو مستحب ولا بما هو مكروه ولا بما ينبغي ولا بما لا ينبغي. استغنى عن طاعة الله وبنى حياته على الأخذ، يتوهم أن ذكاءه في الأخذ لا في العطاء. وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، بخلاف ما خلق له. خلق لجنة عرضها السماوات والأرض، هو الآن يمشي في طريق النار، في طريق الشقاء، في طريق البعد، في طريق الإحباط، في طريقة الألم. نعم. ولن تجد فريقاً ثالثاً. هذا التقسيم الإلهي، هذا تقسيم خالق السماوات والأرض. الآن في قوله تعالى: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من أين يأتي الشر؟ الشر يأتي من مخلوق قبل حمل الأمانة. لذلك النبي يقول عليه الصلاة والسلام: والشر ليس إليك. الشر من مخلوق قبل حمل الأمانة، فأودع الله فيه الشهوات ليرقى بها إلى رب الأرض والسماوات، فلم يعبأ بمنهج الله وتحرك بلا منهج. الله عز وجل قال: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. تحرك حركة عشوائية بلا منهج، بلا ضابط، بلا قيم، بلا مبادئ، أراد إرواء شهوته بأي طريق، فشقي وهلك في الدنيا. أيها الإخوة، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. معنى آخر اجتهادي وليس قطعي، مأخوذ من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق آدم على صورته. معنى اجتهادي يعني الله عز وجل من أسمائه ومن صفاته أنه فرد. قل هو الله أحد، أحدي. هذه الصفة، صفة الفردية والأحدية، لكرامة الإنسان عنده أعطاها له. فأنت فرد، لا يشبهك أحد في الأرض، بقزحية عينك وبنبرة صوتك وبرائحة جلدك وببصمة إبهامك وبأشياء كثيرة، منها الزمرة النسيجية، ومنها بلازما الدم، ومنها النطفة. يتميز الإنسان بأنه فردي، يعني ما في بالستة آلاف مليون إنسان تشبه قزحية عينه قزحية عينك. الآن في المطارات تؤخذ صورة القزحية على آلة التصوير. لا يمكن أن يأتي إنسان مع جواز آخر مزور، فقزحية العين هوية، بصمة الإبهام هوية، رائحة الجلد هوية، نبرة الصوت هوية، النطفة هوية. أيها الإخوة، لكرامة الإنسان عند الله خلقه، منحه الفردية. الله عز وجل مريد، يفعل ما يريد، ولكرامة الإنسان عند الله منحه حرية الإرادة.
من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. منحك الفردية ومنحك الحرية. الله عز وجل بديع السماوات والأرض، ولكرامة الإنسان عنده منحه القدرة على الإبداع عن طريق الجينات. صار في نبات مهجن، صار في حيوان مهجن، صار في وردة سوداء، صار في نباتين بنبات واحد. لولا أن الله صمم مخلوقاته على أساس جيني لما استطاع الإنسان أن يبدع، ولكرامة الإنسان عند الله سمح له أن يبدع. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولكرامة الإنسان عند الله سمح له أن يشرع عن طريق نص ظني الدلالة. لو أن كل آيات القرآن الكريم قطعية الدلالة ما في مشرع ولا في مجتهد ولا في فقيه ولا في عالم ولا في أصول فقه، ما في شيء إطلاقاً. يمتحن الناس بالنص الظني الدلالة. شاءت حكمة الله أن يكون في دينه في قرآنه وفي سنة نبيه نصوص ظنية الدلالة. بيجتهد، بيقولوا ما هو الاجتهاد؟ الاجتهاد يكون فيما لا نص قطعي الدلالة. يعني وآتوا الزكاة، يا ترى نعطي الفقير قمح أم مال؟ شيء بيحير. العلماء اختلفوا، لكن لماذا اختلفوا؟ لأن الفقير في الريف إن أعطيته القمح أكل طوال العام خبزاً من صنعه، أما إنسان يسكن في المدينة يعطيه كيس قمح عبء، أين يطحنه وأين يخبزه؟ فهذا النص ظني الدلالة. إذن يمكن أن تعطي الزكاة نقداً أو عيناً. فكل شيء متغير متبدل بحسب البيئات. جاء النص ظني الدلالة ليحتمل كل المتوقعات. فلذلك لكرامة الإنسان عند الله، إن الله خلق آدم على صورته، منحه حرية الاختيار، منحه الإبداع، منحه التشريع، منحه الفردية. هذا معنى اجتهادي. إن الله خلق آدم على صورته. الله عز وجل خالق السماوات والأرض. وعود على بدء: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. والخالق وحده هو الجهة التي ينبغي أن تتبع تعليماتها، هو الجهة التي ينبغي أن تتبع تعليماتها، لأنه لا ينبئك مثل خبير. والحمد لله رب العالمين.